السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى الجدول المشترك العلمي المسلك الدولي. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس parmi les exercices اللي هما le plus souvent posés au contrôle. هادو تيتعطى بحالهم بزاف في الفاضل المحروس concernant produit scalaire. D'accord. Donc voilà, غادي نقرا لكم l'exercice. Soit ABC un triangle. Voilà, regardez la figure. Voilà la figure à Wadna. Première question, calculer le cosinus BAC. Très bien. Bon, il y a le cosinus de l'angle. Quand on a l'angle, bon, très simple, on va نحسبها. Quand on a l'angle aigu في واحد triangle rectangle, تنعرفوا قاعدة نديروا l'adjacent sur l'hypoténuse. مي هنايا ما عندناش تريونغل ريكتانغل، ما عندناش لا ميزور ديال هاد لونغل بي ا سي. الوغ انا خصني نقلب على شي طريقه اخرى باش نحسب الكوسينوس ديال بي ا سي. باغمي لي تكنيك في هاد الدرس ديال برودوي سكالير اللي تنستعملوهم باش نحسبوا الكوسينوس بي ا سي، اما تنقدروا نستعملوا برودوي سكالير او بيان تيوريم دو الكاشي. هاد جوج ديما نفكر فيهم الله يرضي عليك. ملي يقول لي يحسب الكوسينوس ديال شي اونغل في واحد لو تريونغل، فكر في جوج الحوايج، اما في برودوي سكالير ولا في تيوريم دو الكاشي، سورتو تيوريم دو الكاشي. دونك شنو غادي ندير هنا في بروميير كيسيون؟ اون كالكول بي ا سي d'après théorème de الكاشي. طبعا الحال نطبقوها في هاد لو تريونغل. انا باغي نحسب الكوسينوس ديال هاد لونغل بي ا سي، يعني ديال هاد لونغل. دونك ناخدو لو كوتي اللي هو اوبوزي مقابل مع هاد لونغل اللي هو بي سي. دونك جيكري بي سي او كاي ايكال كوا هاد لي دو كوتي او كاي، لا سوم ديال لي كاري ديالهم. دونك غندير ا بي او كاري بلس ا سي او كاي moins 2 fois AB scalaire AC. Au lieu باش نكتب AB scalaire AC يعني برودوي سكالير ديال AB و AC، نكتب هذاك برودوي سكالير كوم سا AB fois AC fois cosinus BAC. دونك انا شنو درت؟ طبقت غير التيوريم ديال الكاشي في هاد لو تريونغل بي سي او كاري. عاد شنو تتساوي؟ ابخي شنو ندير؟ جو remplace chaque distance par sa valeur. BC عندي هنا راهي 3، donc j'écris 3 au carré. AB عندي هنا c'est racine 7، j'écris racine 7 au carré. AC c'est 2 au carré, moins 2 fois AB اللي هي racine 7 fois AC اللي هي 2 fois cosinus BAC. نقدر نسامبليفي هادشي. 3 au carré c'est 9، racine 7 au carré c'est 7 et 2 au carré c'est 4. Moins 2 fois racine 7 fois 2, هاد البرودوي يعطينا نقدر نضرب moins 2 fois 2 سي moins 4 fois racine 7 سي moins 4 racine 7 fois cosinus BAC. ابخي شنو غندير؟ هاد لو تيرم نجيبو لهاد الجهة ونقدر نسامبليفي بعدا 7 مع 4، دونك تولي عندي 9 إيكال 11 moins 4 racine 7 cosinus BAC. هاد لو تيرم كلو نحولو لهاد الجهة، هذا كلو تيتعتبر تيرم. داكوغ شنو تولي عندنا؟ اون شونج هاد لو سين ملي غادي نحول لهاد الجهة، دونك تولي عندي 4 راسين 7 كوسينوس بي ا سي ايكال هاد 11 تبقى في بلاصتها و 9 نحولها للجهة الأخرى تولي موان 9، دونك تولي عندنا 4 راسين 7 كوسينوس بي ا سي ايكال 2. Et après, donc cos BAC بحال عندنا ايكواسيون هنايا ايكال 2 ديفيزي بار هاد العدد اللي هو 4 راسين 7. اي بار لا سويت شنو نقدر ندير هنايا؟ هاد 4 نقدر نفكوها راه هي 2 فوا 2، دونك واحد 2 غادي تمشي مع 2 غتبقى ليا الفوق غير 1، لان الفوق راه بحال عندنا 2 فوا 1، ولتحت غتبقى ليا 2 راسين 7. هنا تنوقف. بغيتو تحيدو راسين 7، هاد الراسين تحيدو من المقام وتضربو في راسين 7 الفوق ولتحت، وعلى لا فان تولي عندنا راسين 7 sur 14. بغيت توقفو غير هنا راه داكشي تيتعتبر صحيح. داكوغ.
سي تيرميني بور لو كوسينوس. دابا غادي نمشي للسينوس. اون فو كالكول السينوس ديال بي ا سي. تري بيان. ديال نفس الزاوية هنا تنعرفو حنا اون on calcule sinus BAC. دونك في هاد الكور هذا ما عندناش كيفاش نحسبو، ما عندناش شي قاعده في هاد البرودوي سكالير اللي غادي تساعدنا باش نحسبو السينوس بي سي. مي تنعرفو واحد القاعده اللي شفناها ديجا في التريغونومتري ميم في العام اللي فات، يعني شفتوها في الكوليج كاتريام اني، ان اون كوس كاري بلس كوس كاري BAC plus sinus au carré même angle كيساوي واحد. صافي نطبقو هادي وحنا جاوبنا. انا شنو باغي sinus، دونك غنحول هاد الجهة الأخرى تولي sinus au carré BAC égale 1 moins cosinus au carré AC. Après je remplace 1 moins cos carré هي نعوضو cosinus بهادشي اللي عندي هنايا. داكوغ 1 sur 2 racine 7 le taux au carré. Après on a 1 هادي اللي حسبناها تولي عندي 1 sur 4 fois 7 c'est 28. et par la suite شنو يكون عندنا توحيد المقام. المهم الا وحدنا المقام وحسبنا مزيان غتوري لي تخرج عندنا 27 sur 28. وتنعرفو السينوس بي ا سي. هنا بي ا سي فوالا on suppose انو هاد لي زونغل كلهم سو سون دي زونغل اللي هما ايغو. داكوغ في هاد الحالة شنو غادي يكون عندنا هنايا، غتكون سينوس ديال بي ا سي ايغال بي ا سي ايغال الراسين ديال 27 sur 20 sur 28. نقدر هنا نزيد نسامبليفيو ولكن تنكتب انا بويسكو فوالا. très bien. donc هنايا racine 27 ندير هي racine 9 fois racine 3 وهنا racine 28 نقدر ندير هي racine 4 fois racine 7. شتولي عندي الفوق 2 racine 3 sur 2 pardon 3 racine 3 sur 2 racine 7. هاد الفراكسيون منقدروش نسامبليفيوها، غادي نخلوها كوم سا. بغينا نحيدو حتى هنا الغاسين 7 من المقام، غنضرب فيه غاسين 7 لتحت والفوق صافي وغادي تحيد، ما يبقاش عندنا المقام في غاسين. بغينا نخلوها كوم سا راه تعتبر هداك الشيء صحيح. داكوغ مي هنايا من الباساج من هنا يفو سينيالي كو بي ا سي سي ان انغل aigu. دونك سيبوزون هنا هاد لو تريونغل عندنا سولمون دي زونغل aigu. D'accord? Très bien. Maintenant, je passe à la deuxième question. Deuxième question, je vais montrer que AB scalaire AC égale à 1. Donc, je vais dire, on a ce produit scalaire AB scalaire AC. Par définition, on a AB fois AC fois le cosinus de BAC. L'angle libin AB ou AC, il y a des liens, BAC. D'accord? كاين عندنا طريقه باش نحسبوا البرودوي سكالار، ما عندناش غير طريقه، عندنا بزاف طرق، مي تتبقى باغ ديفينيسيون الطريقه الاولى اللي خصنا نفكروا فيها هي هادي ديما. ا بي شنو تتساوي هنا؟ ا بي عندنا راه هي راسين 7 راك تتبان لينا هنايا هي فين هي فوا ا سي شحال سي 2 والكوسينوس بي ا سي كنا حسبناه قبيله شحال لقينا 1 sur 2 racine 7 1 sur 2 racine 7. هنا إما قال بحال هذا 2 sur 1 racine 7 sur 1، إما نديرو البرودوي ديال لي نيميراتور والبرودوي ديال لي دينوميراتور، أو بيان اللي بان لي الاختزال هاد 2 غتمشي مع 2 وهاد راسين 7 غتمشي مع راسين 7. شنو يبقى ليا؟ يبقى ليا 1. دونك غنكون جاوبت على لا كيسيون. أما إلا درنا البرودوي ديال النيميراتور دينوميراتور غيولي عندي 2 racine 7 sur 2 racine 7 عدد على نفسو، دونك حتى هو غادي يعطينا 1. D'accord? Donc, on a terminé. Troisième question. Je nous gagne A. On calcule AD scalaire AC. Donc, هنا شنو غادي نديرو الله يرضي عليكم؟ هنا شنو تيبان ليا؟ بغيت نحسب AD scalaire AC.
إلا جيت ندير هاد الطريقة أ دي فوا أ سي في الكوسينوس دي أ سي، دي أصلا مازال ما عندناش في الفيغور، هما عاطينا ليا وعاطيني واحد الغوراسيون، دونك على هاد الحساب خصني حتى نمشي ندير لها الكونستركسيون، ربما تبان ليا شي حاجة، ولا درتي الكونستركسيون ديال دي غير في الكونستركسيون راه غادي تعطل تلقى مشكل. إذا هنا شوفو غادي نزيدكم واحد الطريقة أخرى، ملي تكون عندك شي فيكتور بحال هنا أدي مازال ما بايناش في لا فيغور، ما كايناش دي هنا في هاد لا فيغور، هنا جرب أنه هاد الفيكتور أدي حاولوا تعوضها بشي حاجة أو بشي إكسبرسيون كتساويها في لي دوني. فوالا إلا جيت نشوف لي دوني ديال كيسيون 3 هي هادي، ها أدي فين دونك أدي أشنو تتساوي، دونك هاد أدي غادي نعوضها بهاد الإكسبرسيون كلها، داكوغ. دونك هادي باغمي لي تكنيك اللي نعقل عليها الله يرضي عليكم، ما نبقاش ديما أدي سكالا أسي نبقى تابع غير هادي غنجي ندير أدي فوا أسي الكوسينوس نولي واحد، ما عنديش أدي وما عنديش حتى لونغل تا هي ما كايناش. دونك هنايا ديما بان ليا انه هاد القاعده ما غاديش نستعملها، كنفكر في دوطخ بحال مثلا غومبلاسي شي فيكتور باغمي هاد لي دو، و بارفوا نقدر مثلا شي فيكتور ندير ليه غولاسيون تشال، وهادشي غادي نشوفوه ان شاء الله في هاد ليكزارسيس. اذا ادي سكالا اسي غنمشي لادي غادي نعوضها بهادشي اللي عندي هنا. شنو عندنا؟ عندنا 1 sur 3 AB plus 1 sur 6 AC. Madame vecteur A عوضتها بإكسبرسيون غنديرها entre parenthèses fois AC. Et par la suite je développe AC fois هادي شنو عطينا 1 sur 3 AB scalaire AC plus AC fois هادي donc تولي 1 sur 6 AC scalaire AC c'est AC au carré 1 sur 3 AB fois AC. يلا حسبنا AB scalaire AC ديجا راه عندنا هي 1 هاهي فين هي plus 1 sur 6 fois AC, vecteur AC au carré, c'est la distance AC au carré. Et AC au carré, c'est quoi? C'est 2 au carré, c'est 4. AC, c'est 2. Et 2 au carré, c'est 4. D'accord? Donc, par la suite, je vais vous dire هنا نجي نقدر كاع نجي نكتبها لك باش تبان لينا الطريقة من جات هاديك 4. 2 au carré. Donc, تولي عندنا هنا 1 sur 3. On a 2 au carré, c'est 4, et 4 fois 1, donc on a 4 sur 6. Non, on a 4, et 4 sur 1, numérateur في numérateur. Donc, après, je نقدر ندير نقدر هنايا نفكر في الاختزال. La réduction, en tout cas, je réduis par 2, donc il reste 2 sur 3. Et voilà, après, on a quoi? On a 3 sur 3, et c'est 1. Voilà. Donc on a trouvé que A دي سكالا أصل لقينا 1. دونك غير صدفة لقينا نفس الريزولتا، ماشي بالضرورة تخرج ميم ريزولتا. داكوغ تخي بيان. غادي نمشي لكيسيون بي 3 بي. Montrer que AC est perpendiculaire à DB. Parmi les techniques اللي تندير باش نبينو deux droites parallèles, je peux penser à montrer que produit scalaire ديال AC et DB égale à nul. Donc نقدر نجي نكتب هنايا AC سكالير دي بي. إلا حسبت هاد البرودوي سكالير شوف شنو درت، لا دغوات أسي خديت فيكتور ديريكتور ديالو أسي، لا دغوات دي بي خديت واحد فيكتور ديريكتور ديالو دي بي. إلا دات البرودوي سكالير ديال هاد جوج لقيت زيرو، صافي لي دو فيكتور يكونو بيربونديكولار، سيتادير كو أسي غتكون بيربونديكولار دي بي. دونك أسي سكالير دي بي AC دونك ديجا عندي، مي دي بي مشكل هنا في هاد الفيكتور دي بي ما عنديش، لانه دي مازال ما عنديش دي هنا في لا فيغور. دونك شنو نقدر ندير؟ نقدر هنايا ندير غولاسيون تشال هنا ونخرج لي برودوي سكالير اللي ديجا حسبت بحال مثلا هاد البرودوي سكالير هذا الا بانوا لي هنا راه مزيان. دونك شنو ندير؟ نقدر مثلا AC نخليها و دي بي ندير لها غولاسيون تشال بي A، دونك شنو تولي دي A بلس AB. Et après, je développe AC fois DA, AC fois DA, ça veut dire AC scalaire DA, plus AC fois AB. D'accord? AC scalaire DA, déjà on dit AC scalaire AD. Donc, je vais aller à produit وهذا نقلب هاد الجوج، إلا قلبت هاد الجوج تخرج واحد الموان، DA راه هي موان AD.
دونك الا غيرت الترتيب ديالها نخرج واحد موان اوليو باش نكتبها على برا، اولا نجي ندير هكا اسي سكالير موان اد، هنا راه ملتيبليكاسيون هادي بلوس اسي سكالير ا بي، نقدر هنا راه برودوي لي كوميتاتيف، نقدر ندير ا بي سكالير اسي تري بيان. حتى هنا البرودوي راه كوميتاتيف، دونك موان ا دي سكالير اسي بلوس ا بي سكالير اسي. دابا نقدر نعوض هنا ا دي سكالير اسي يلاه لقيناها سي ان مع هاد الموان، دونك غتكون عندنا موان زان بلوس هنا راه ديجا عندنا ان، وشنو لقيت زيرو. دونك اون فوا نلقى زيرو نقول دونك عندي الحق دابا نقول لا دغوات اسي بويسكو دابا اسي غتكون بيربونديكول دي بي لانه لقيت انا زيرو. الوغ دابا يمكن لي نقول انا لا دغوات اسي لي بيربونديكولير على دغوات دي بي اي سي تيرميني بور cette question. Très simple. وهادشي تيتعطى في لي دوفوار chers élèves. On continue. Quatrième question. شنو قال لي؟ سوا اي ميليو ديال بي سي، يعني واحد اي هنايا، داكوغ. كالكولي اي، كالكولي اي. دونك هادي كتذكرني بويسكو كنهضر على لا ديستونس اللي تتربط بين ا والميليو ديال الكوتي اوبوزي، كتذكرني بالميديان هادي، داكوغ. اون فوا يقول لي كالكولي واحد ا او بيان لا ديستونس كي سيبار لو سومي وبين لو ميليو ديال لو كوتي اوبوزي، نعرف هنا راه خصني نهضر على نقدر نستعمل الميديان. دونك هنا شنو عندي هنايا؟ انا بيان دابخي théorème de médiane نكتبها en détail، انا كتبتها باختصار باش d'après le théorème de la médiane on a شنو تنديرو a b au carré plus a c au carré égale à 2 fois a au carré plus b c au carré sur 2. دونك هذه قاعده خصني نكون حافظها، داكوغ. فوالا غادي نحاول نكتبو هاد القاعده. on a a b au carré plus AC au carré égale quoi? 2 fois AI au carré, 2 fois AI au carré, plus BC au carré sur 2. Par la suite, je نقدر ندير هنايا، نقدر نغومبلاسي ونبدا نحسب عليها ابخي نديرها ولا دونك كوم فو فولي، دونك داكوغ. Voilà, donc AB نعوضوها شنو هي؟ racine 7 au carré plus AC c'est 2 au carré, 2 fois AI plus BC au carré, BC عندنا 3 donc 3 au carré sur 2. بعد غادي نحسبوها سي 7 7 plus 4 c'est 11 donc ولات عندي 11 هنايا 2 fois AI au carré plus 3 au carré c'est 9 donc ولات عندي 9 sur 2. نقدر نوحد المقام ديال هادو كاملين سي ميو، نوحد المقام غتولي عندي هنا 22 sur 2، هنا تولي عندي 4 AI au carré sur 2 plus 9 sur 2. علاش درت توحيد المقام ديال هاد لي طعم كاملين؟ غير باش ما نبقاش خدام بلي فراكسيون، نخدم غير بهداك الشيء اللي غيبقى الفوق. راه بحال عندنا ايكواسيون هنايا، دونك تولي عندي 22 égale à 4 AI au carré plus 9. Et par la suite, je vais aller à 22 moins 9 égale à 4 AI au carré. Et 22 moins 9, c'est quoi? C'est 13. D'accord? 4 AI au carré. Et par la suite, AI au carré égale à quoi? Égale à 13 sur AI au carré. Donc 13 sur 4. Et puisque la distance est positive, c'est pas de la phrase, et puisque la distance est positive, alors AE fait de la racine de 13 sur 4. Ou la farqna de racine à numérateur et dénominateur, à tous les des racines 13 sur 2. Et voilà, c'est terminé. Il y a l'unité à atteindre en centimètres. Voilà, mais centimètres la mètre, ça dépend de l'unité qui est dans l'exercice. Mais on n'a pas l'unité, donc on va atteindre.
Donc, c'était m'importe cette question très très simple. Merci qu'on a le théorème de la médiane. Donc, on a joué le devoir. D'accord? بقى عندي آخر كيستيون. شنو غادي ندير فيها؟ ناخذ وحده أخرى. Donc, شنو عندي في هاد لا كيستيون؟ Détermine l'ensemble du point M tel que MA scalaire MC égale à 4. Très bien. الله يرضي عليكم. فين ما تلقى عندك بحال عقلوا الله يرضي عليك، تلقى عندك MA سكالار MC كيساوي شي عدد بوزيتيف ولا كاع حتى نيجاتيف ما تهمناش، اولا ام ا او كاري بلس ام بي او كاري كتساوي شي عدد. هنا ديما الله يرضي عليكم تستعملوا التيوريم دو لا ميديان، لان هاد التيوريم دو لا ميديان تتساعدني باش على فا نعطي لونسومبل دي بوان ام. وفي الغالب هاد لونسومبل دي بوان ام اللي تنبحثو عليها سوا في هاد لوكا ولا في هاد لوكا تتكون c'est un cercle. D'accord? هاد cercle on doit déterminer le centre ديالو وحتى لو rayon ديالو شحال تيساوي. D'accord? Donc انا شنو تندير في 5e question؟ شوفوا la réponse شنو غندير. On a MA scalaire MC égale à 4. Donc شنو تندير؟ On considère كنمشي ديريكتومون هاد لي دو بوين A و C. ام لا حنا تنقلبوا على لونسومبل دي بوين ام راه بزاف ديال لي بوين وسميناهم حنا ام. اون كونسيدير كنمشي لهاد لي دوطخ بوين اللي باقي ليا ا و سي كناخذ الميليو ديالهم. اون كونسيدير باغ اكزومبل كا اي لو ميليو كا لو ميليو دو ا سي. alors d'après théorème de la médiane كتبها en détail انا كنكتبو باختصار بهذا الشكل. on a quoi MA سكالير MC وهادي الله يرضي عليكم خاصها تحفظ، هادي ما فيهاش اللعب. هادي شنو تتساوي ام اي او كاري موان 1 sur 4 AC او كاري بيان سور. تحفظ هادي. إلا عندنا هنايا دي ام تكون هنا دي ام او كاري باردون دي ار مثلا تكون هنا دي ار او كاري. هنا باردون سي با اي سي كا. هاد لو بوين اللي تتكون هنا راه هي الميليو ديال اسي. غنشوف شنو عندنا. راه عندنا اسي هاهي فينا اسي وهكا و ام فين ما بغات تكون هنايا نفترضو مثلا ام هنا ام ا سكالار ام سي كتساوي كوا ام كا او كاري. داكوغ ام ا سكالار ام سي كتساوي ام كا او كاري موان 1 sur 4 ا سي او كاري. اذا هنا شنو غادي ندير؟ دونك غادي نسمي هاد الغولاسيون 1 ونسمي هادي غولاسيون 2. دونك غولاسيون 1 et 2 دون كوا كنمشي هاد ام ا سكالار ام سي اللي هي هادي غادي نغومبلاسيها بهاد. شنو تولي عندي ام كا او كاري و 1 sur 4 ا سي او كاري ايكال 4. et par la suite غادي نخليو لو تيرم غير اللي فيه ام في هاد الجهه هادي. دونك تبقى ام كا او كاري 4 و هاد لو تيرم نحاول نجيروه تولي بلس 1 sur 4 ا سي او كاري. غنحسب هنايا شيولي عندي هنا ام كا او كاري. هاد السام الله يرضي عليكم نتوما في 5 اعتبروا بحال تتقول الوغ دونك دو. داكوغ 6 انا غادي تشوفوا لا فري سيغنيفيكاسيون ديالو شنو هي. ايكال ام كا او كاري ايكال 4 بلس 1 sur 4 فوا ا سي. ا سي شحال عندنا في لي دوني؟ ا سي عندنا 2. داكوغ جو رومبلاس ا سي بار 2 au carré. Donc chatouille m k au carré. هنا 2 à la puissance 2 c'est 4 et 4 fois 1 sur 4 واحد 4 غتمشي مع 4 غتبقى 1 plus 4 donc c'est 5. donc هادشي كامل اللي حسبنا غادي نلقاو 5. et puisque la distance est toujours positive et puisque la distance كتب هاد لا فراس كلها est positive alors m k في هاد الحاله شنو غتساوي؟ غتساوي راسين 5. هنا كنجاوب على لا كيسيون وهادي الله يرضي عليك معقلوا ليها توجور. فين ما تلقى عندك تيكون لا كيسيون ديتيرمين لونسومبل دو بوين ان
وانت على فان تلقى هاد الغولاسيون. شوف كتلقى مثلا ام دي كتساوي ار افيك ار ان نومبر بوزيتيف بيان سور. هنا كتكون لونسومبل دي بوان ام سي لو سيركل دو سونتر دي اي دو غايون هاد العدد اللي كاين هنا. هاد دي هو لو سونتر ديال هاديك السيركل. دونك هاد ليكريتور تتشبه لهادي. هنا دي في هاد الحالة راه هي كا. دونك شنو غادي نقول انا ملي تنوصل لهاد الريزولتا؟ تنقول الوغ لونسومبل دي بوان باختصار كنكتبها هاك دي بوان ام اي يعني كي فيريفي هاد الغولاسيون اي كوا اي لو سيركل du centre quoi K et de rayon racine 5. C'est terminé pour cette question. Et voilà, c'est terminé pour l'exercice. Alors, chers élèves, merci infiniment à votre attention. Je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.